السلام عليكم اخواتاتي واخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحه لاباس؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. المهم في هذا الفيديو هذا غنقترح لكم واحد العجينه ديال دوازتي، كتجي اقتصاديه وكتخرجي منها الاشكال اللي بغيتي. ان شاء الله غادي ندير لكم 3 الاشكال تقريبا. المهم غنبداو على بركه الله. عندي ربعه ديال الزبده مارغرين العاديه اللي كنخدموا بها. عندي شويه ديال الملح، درت هنا شويه ديال الملح. دابا غادي ندير واحد الساشي فاني، وعندي هنا 2 كيسان ديال السكر كلاصي، يكون مغربل. صافي غادي نخدم هاد العناصر مزيان. بعد ما خلطت الزبده مع السكر كلاصي البنات وشويه ديال الملح والفاني، غادي نزيد حتى يولي بوماد بحال هكا. غادي نزيد 2 كيسان ديال الزيت، غادي نخلط. صافي البنات، بعد ما خلطت هاد العناصر مزيان غادي نزيد 3 د البيضات، غادي نضيف البنات 3 د المعالق كبار ديال كريم باتيسيه الغبره. هذا هو المكون اللي كيجي في هذه العجينه، كيجي هشيش وزوين. المهم اللي ما عندهاش الكريم باتيسيه الغبره غادي دير النشا 3 د المعالق كبار. صافي غادي نخلط هاد العناصر مزيان. صافي البنات، بعد ما خلطت هاد العناصر غادي نضيف واحد خماد الحلوه ديال 8 غرام، وغادي نضيفو الدقيق على حسب الخليط. المهم ما نقصحوش العجينه، خصها تكون مرخوفه شويه باش ملي غادي نقطعوها على 3، حيت غادي نزيدو المنسمات، ضروري نخليوها مرخوفه. ها هي العجينه البنات، هي كيف كتجي رطبه. هانتوما البنات راني قسمت العجينه على 3. دابا غادي ناخدو واحد الجزء غادي نديرو هنا، وغادي نزيدو ليه شويه ديال القهوه سريعه الذوبان. درت ليها غير قطرات ديال الماء، ما تكثروش بزاف في الماء. غادي نخلطوها هكا. صافي ملي خلطناها غادي نزيدو ليها شويه ديال الفيرميسيل ديال الشكلاط باش تجينا منمشه. راني درتها في الفريغو حتى تشد راسها شويه باش ما تذوبش لينا في العجينه. المهم كتضيفوا الكميه اللي بغيتو، 2 معالق كبار ولا 3 د المعالق على حسب الكميه اللي بغيتو. انا باقي غنزيد شويه ديال الفيرميسيل. تقريبا انا هنا درت 3 د المعالق عامرين مزيان. صافي هذا هو الجزء الاول. كيف كتلاحظوا ناخذ الجزء الثاني، غادي نضيفو ليه 1.5 معلقه ديال الكوك، وغادي نضيفو واحد الساشي ديال فلون كراميل. هاد الساشي اللي استعملته البنات. صافي وغادي نخلطهم مزيان. دابا هو الجزء الثاني اللي درنا ليه الكوكو الكراميل. دابا غادي ناخذ الجزء الثالث، غادي نضيفو ليها 2 معالق كبار ديال سيريلاك.
سيريلاك ديال الاطفال، وشريت غير هاد الساشيه هادي، وغادي نخلط مزيان. اللي ما متوفرش عندها البنات دير غير شويه ديال البسكوي مطحون في هاد العجينه. صافي غنخلطها ونجمعها حتى هي، ونتلاقاو ان شاء الله باش نشكلوهم. هانتوما البنات راني بديت كندير الشكيلات. المهم كناخذوا هذه اللي درنا فيها الفيغميسيل. المهم نتوما اللي بغيتو غادي ندير فيها كويرات بحال هكا. غادي ناخذ هذا الطابع. المهم الطابع البنات ماشي ضروري هذا، المهم الا عندكم غير الطوابع العاديين راه كديروا كويرات وتستفوهم وتضغطوا عليهم بشي طابع هكا اللي عندكم ديال الورده ولا شي حاجه. المهم انا استعملت هذا، غادي ندير فيها العجينه بحال هكا، درت فيها بلاستيكه باش تسهل علينا نحيدوها. كنضغطوا عليها بحال هذا الشكل صافي كنحيدوها. كتجي بحال شكل ورده كيف كتلاحظوا معايا. الا استعملتوا الطوابع العاديين على شكل ورده وكتضغطوا على هذوك الكويرات الا استفتوهم، ديك الساعه كديروا حفره من الوسط غير بالصباع ديالكم باش نعمروها ملي غادي طيب. صافي غنكمل هذا الشكل بهذه الطريقه ونتلاقى معكم ان شاء الله. بالنسبه للشكل الثاني البنات غادي نديروه على هذا الشكل بحال شكل المروحه. ما عرفتش واش كيبان لكم مزيان بحال هكا. نوريكم الطريقه. غادي ناخذ شويه من العجينه. انا استعملت هذه اللي نسمت بالبودره ديال سيريلاك. غادي ندير فيها كويرات بحال هذا الشكل. بعد ما كنديروا كويرات غادي نوريكم هكا في يدي باش تبان لكم مزيان. كناخذوا هاد 3 الصباع ديالنا كنضغطوا عليها بحال هكا كتملي يبان لكم، وديك الساعه كنقادوهم بحال هذا الشكل. كنقادو دوك الجناب باش تجينا على شكل بحال المثلث وعلى شكل مروحه بحال هكا. نوريكم وحده اخرى. كيف كتلاحظوا صافي كنقادو ليهم هاد الجوانب. صافي غنكملوا بهاد الطريقه هذه باش نكملوا هاد الجزء الثاني ديال العجينه، ونتلاقاو ان شاء الله باش نديروا الجزء الثالث. رجعت معكم البنات. بالنسبه للشكل الثالث راني درت فيه بحال شكل الصبيعات بحال هكا. ما كيكونوش كبار بزاف، غير شويه بحال هكا. دابا غادي نمشيو للتزيين ديالها. المهم كناخذوا دوك الصبيعات هكا ديال العجينه كنديروهم غير الوجه ديالها في البيض بحال هكا. كنديرو في كاوكاو مهرمش بقشورو. هاد الكاوكاو البنات راني ما حمرتوش، غير يكون عادي وكتهرمشوه. صافي كنشطفوهم هكا في الخلاطه بحال هكا. كنديرو غير واحد الوجه ديالو، ماشي غير واحد الوجه ديالها، ماشي كلشي.
بعد ما كنكملوهم بهاد الطريقه هذه كناخذوا شي معلقه ولا غير بصبعنا، كنديروا الحفره هكا في الوسط بالطول على شكل طولي. ما عرفتش كيبان لكم مزيان بحال هكا. كنقدوهم من الجناب يمكن البنات ديروهم مكويرات دوائر ولا ديروهم بهذا الشكل. راه ملي كتدخلوهم للفران كيطيبوا غير شويه كيشدوا راسهم. ملي كطلع هاد الحفره كنعاودوا بصبعنا كننزلوها باش ما تسدش لينا. وغادي نكمل هاد الصبيعات الاخرين بنفس الطريقه ونتلاقى معكم ان شاء الله وقت ما طابوا غادي نزينوهم ان شاء الله. هانتوما البنات ها هما الشكيلات اللي درنا في هاد العجينه. درنا 3 د الشكيلات كيف كتلاحظوا معايا. ها هو الشكل الاول، ها هو الشكل الثاني، وهذا الشكل الثالث. المهم 3 د الشكيلات. المهم انا استفدت شي وحدين هنا باش نعمرهم. هنا خديت البنات كوفيتير د المشماش، ضفت ليه شويه ديال سنيده وغليته مزيان حتى غلا باش نعمرو به داك التقابيل ديال هاد الحلوه اللي درنا فيها كاوكاو من الفوق بحال هاد الشكل. يمكن تعمروهم بالشكلاط اللي بغيتو ولا بالكونفيتير ديال الفريز حتى هي تكون طايبه مع شويه السنيده باش تشد راسها. كنتمنى يبان لكم. المهم نوريكم هكا كناخذوا ديك الحفره اللي درنا بالطول كنديروا فيها داك الكونفيتير هكا من الوسط بحال هذا الشكل هكا. صافي غنكمل بهذه الطريقه البنات حتى نكمل هذا الشكل ونتلاقى معكم للشكل الثاني. هانتوما البنات بعد ما كملت الشكل الاول في التزيين دابا غادي ناخذوا هذا الشكل هذا غادي نعمرو ديك التقبه بالشوكولاط هكا دوب الشوكولا مع شويه ديال الزيت غير شويه في الباماغي. صافي غادي ناخذ وندير شويه هكا في الوسط اما تستعملوا معلقه اما تستعملوا السيرام اللي متوفر عندكم في الدار باش تعملوا هاد التقيبات. غادي نكمل بنفس الطريقه البنات كيف ما كتلاحظوا معايا بهذا الشكل هكا. غادي نكمل هادو اللي بقاو عندي غنديرهم في بلاطو اخر وغادي نعمرهم ونتلاقاو ان شاء الله باش نكملوا الشكل الثالث. احنا البنات غادي نزينوا الشكل الثالث. غندير ليه غير السكر كلاصي حتى هو اللي بغى يدير ليه الكونفيتير ويمرمدو هكا في الكوب حتى هو كيجي فيه زوين. هانتوما البنات ها هي الحلوه ديالنا 3 التشكيلات بعجينه وحده. كنتمنى تعجبكم ان شاء الله وراه كتجي هشيشه وزوينه وبنينه في نفس الوقت. كنتمنى تبان لكم مزيان. هما الشكيلات كيف كتلاحظوا راه داك الكونفيتير راه ما كيهبط ما والو. شفتوه حيت ديك السنيده اللي درنا ليها وطيبناه كيشد راسو عوض ما ديروا الكليكوز.
حيت ماشي كل واحد عنده الكليكوز في الدار. هذا هو الشكل، هو الشكل الثاني كيف كتلاحظوا معايا. هذا الشكل الثالث. كنتمنى تعجبكم العجينه. وبالنسبه لهاد العجينه البنات راه كتشكلوها نتوما كيف ما بغيتو. كنتمنى تكون معتمده عندكم ان شاء الله وديروا بها الشكيلات اللي بغيتو. المهم غادي نحل لكم شي وحيده تشوفوها. شفتوها البنات؟ فكتجي هشيشه، شفتوها هشيشه بزاف وكتجي لذيذه. ديك المقادير اللي درت لكم وداك الكريم باتيسي اللي درنا في العجينه راه كيهششها وكيعطيها المذاق. الا ما مطوفوش عندكم كديروا النشا في بلاصتو. هذا ما كان البنات، هذه هي الحلوه ديالنا ديال اليوم. كنتمنى تعجبكم. شفتوها كتجي مرمله وهشيشه بزاف. كنتمنى تعجبكم ان شاء الله وتجربوها في هذا العيد ان شاء الله. نتمنى تكون خفيفه ظريفه. وبسلامه عليكم، وخليت لكم الراحه حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.